وبالنسبه للشيب اللي كيتردد هذا السؤال بزاف كناخذوا اذا نعاود وصفه ديال الشيب. اذا معلقه كبيره ديال السلميه مطحونه، معلقه كبيره ديال الريحان مطحون، معلقه كبيره ديال الازير مطحون، معلقه كبيره ديال السلميه مطحونه، معلقه كبيره ديال الريحان مطحون، ومعلقه كبيره ديال الازير مطحون. كنخلطوا هذا الخليط كنطبخوه في نص سيترو ديال الماء حتى كيتطبخ مزيان، كنصفيوه وكنديروه في واحد الرشاشه، وكنوليو ملي كنغسلو شعرنا وكنشفوه كنرشو بهذاك الماء على الشعر ديالنا وكنخليوه حتى كينشف. وكيمكننا نستعملوا هذه العمليه كل مره غسلنا شعرنا، ومع المده كيولي كيحيد هذا الاثر هذا ديال الشيب.